السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقدمون على لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين إن شاء الله هم بصدد سوف يقدمون على لم شمل لعائلتهم بالولايات المتحدة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للم الشمل العائلي في عهد حكم الرئيس الجديد ترامب للولايات المتحدة الأمريكية، هل سوف يتغير قانون الهجرة عن طريق لم الشمل العائلي على العموم إلى أمريكا، سواء لم شمل الأزواج أو لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، والوالدين والإخوة؟ نجيب هنا بالواضح بأن لم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية قانونه ساري المفعول، لم يتغير فيه شيء سابقا وحاليا ومستقبلا، يظل مسطورا ما وراء الكواليس، أي لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد المتحكم الرئيسي في كل هذا قانون الهجرة الأمريكي، ورأس الحربة المسير لكل صغيرة وكبيرة هي وزارة الخارجية الأمريكية، التي لديها كل الصلاحية في كل ما هو يدخل في صلب الملفات المقدمة من طرف المهاجرين بأمريكا لعائلاتهم، وكذلك هي التي لديها المتابعة للإجراءات من البداية إلى النهاية. وكذلك لا ننسى السفارات الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية خارج أمريكا، وبالطبع نؤكد بالبلدان التي تعنى بالعائلات الذين هم مقدم لهم على لم الشمل من طرف المهاجرين المقيمين إقامة قانونية داخل الولايات المتحدة. وهناك تساؤل سوف يطرح عن المقدمين لعائلاتهم لدى دوائر الهجرة، أي المهاجرين المعنيين بالأمر، منهم من هو مقدم لأزواجه، ومنهم من هم مقدمون لأبنائهم، ومنهم من هم مقدمون لآبائهم، ومنهم من هم مقدمون لإخوانهم. هل ممكن أن يشكل حكم الرئيس الجديد دونالد ترامب مشكل على مسار ملفاتهم؟ وهل ممكن أنه يعرقل النظام الذي تسير فيه الملفات المقدمة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة؟ هنا نجيب بالواضح بأن حكم الرئيس الجديد ترامب للولايات المتحدة لن يشكل مشكل بتاتا، ولن يعرقل مسار الملفات المقدمة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، لأنه أصلا الملفات المقدمة هي محمية من طرف قانون الهجرة. وأكيد المقدمين لعائلاتهم هنا نؤكد على الذين هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة أصلا، وهم مقيمون إقامة قانونية، إقامة دائمة جرين كارد وجنسية أمريكية. ويخول قانون الهجرة الأمريكي لكلتا الحالتان، سواء الذين لديهم جرين كارد والجنسية الأمريكية والمستوفية فيهم الشروط المهمة والمطلوبة، أن يقدموا لعائلاتهم بدون مشكلة بدون عرقلة. وهذا القانون يظل ثابتا معمول به سابقا وحاضرا أي حديثا ومستقبلا. إذن ليس لدى الرئيس ترامب دخل في شأن الملفات المقدمة لدى دوائر الهجرة على مختلف الأصعدة، سواء الملفات التي تأخذ وقتا أقصر للم الشمل العائلي، أو الملفات التي تأخذ وقتا أطول للم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة. وأنتم تعرفون جيدا ماذا أعني وأقصد بالملفات التي تأخذ الوقت المنتظر الأقصر أو الأطول. هناك فئات من العائلات ملفاتها قد تأخذ إجراءات قصيرة، وهناك من هم تأخذ إجراءاتها وقت
أطول إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة للحصول على الفيزا. بالطبع هنا نؤكد بالنسبة للفئات التي تأخذ يعني مدة منتظرة طويلة، وهي لم شمل الإخوة ولم شمل الأبناء المتزوجين. هذه الفئة هي التي تأخذ وقتا ومدة أطول للم شملها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أما بالنسبة للأزواج والأبناء سواء تحت وفوق من 21 سنة غير متزوجين، هؤلاء المدة المنتظرة هي أقصر. أما بالنسبة للوالدين نفس الشيء، للم شملهم إلى الولايات المتحدة كذلك المدة تأخذ وقتا أقصر. هذا للتوضيح وللتأكيد. إذا بالنسبة للذين هم متخوفون من حكم الرئيس ترامب للولايات المتحدة الأمريكية وهم متخوفون على معاملاتهم لدى دوائر الهجرة، نؤكد بأن الرئيس ترامب بعيد كل البعد عن كل ما هو يعنى بالملفات المقدمة للم شمل العائلي بأمريكا، سواء المقدمة سابقا وإجراءاتها سارية المفعول ولا زالت، وكذلك الملفات التي هي جديدة أي جديدة العهد حديثا وهي سارية المفعول، وكذلك الملفات التي تتهيأ لاستقبالها من طرف السفارة الأمريكية لأجل استقبال المعنيين بلم شملهم إلى الولايات المتحدة للحصول على الفيزا. وكذلك بالنسبة للمهاجرين الذين يتهيأوا ويستعدوا لتقديم معاملاتهم لأهلهم بالطبع بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن كل هذه الفئات التي ذكرنا والمعاملات المتعلقة بلم الشمل على اختلاف تواريخها وفئاتها هي معنية بالحماية من طرف قانون الهجرة الأمريكي الذي يضمن للمهاجر المقيم بالولايات المتحدة أن يشتغل على تقديم طلب معاملة لم الشمل كدرجة أولى والدرجة الثانية. إذا نؤكد ليس هناك من مشكل، ولن يشكل حكم الرئيس ترامب أيتها عرقلة أو آثار على الملفات المتعلقة بلم الشمل العائلي بالولايات المتحدة، وسيظل القانون ساري المفعول على كل إجراءات لم الشمل. ونفرض لو أنه ترامب أراد أن يعرقل أو يوقف ملفات الهجرة العائلية في حكمه الجديد أي حاليا، لقام بهذا الإجراء سابقا عندما حكم الولايات المتحدة الأمريكية عن الحزب الجمهوري قبل الرئيس جو بايدن. وأكيد في عهده وولايته السابقة قبل بايدن ترامب كان يشدد دوما على الهجرة الغير الشرعية كدرجة أولى، أما الهجرة القانونية فتظل محمية وتعنى بحقوق مضمونة يتمتع بها جميع المهاجرين القانونيين، سواء الذين لديهم جرين كارد وكذلك الذين يجمعوا الاثنان جرين كارد والجنسية الأمريكية. إذا نؤكد بالنسبة للمهاجرين الذين هم مقدمون لعائلتهم على مختلف الفئات لا تقلقوا من هذا الشأن، وكذلك الذين يريدون التقديم لعائلاتهم بالولايات المتحدة نفس الشيء. تابعوا وتوكلوا على الله، وأنصح بعدم الانصياع للذين يخوفونكم ببعض الأخبار التي ليس لها مصدر موثوق والمتعلقة بأن ممكن لترامب أن يؤثر أو يعرقل أو يوقف مسار الملفات المقدمة من طرف المهاجرين لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. نؤكد لكم من جديد ترامب بعيد كل البعد، لأنه المهاجرين الذين هم مقيمون إقامة دائمة بالولايات المتحدة، سواء الذين لديهم جرين كارد والذين لديهم جرين كارد مع الجنسية الأمريكية، هؤلاء ممكن لهم التقديم لعائلتهم، ليس هناك من مشكل. وكذلك الإخوة الذين معاملات الملفات التي تخصهم لدى دوائر الهجرة وسرية المفعول كذلك نفس الشيء، الأمور هي بخير وسلام، ليس هناك من مشكل. ونؤكد لن يمسسكم أيها يعني مشاكل أو عراقيل، ولو أنه الحكم قد تغير من حزب ديمقراطي إلى حزب
الجمهوري بقيادة الرئيس الجديد ترامب، فاعلموا جيدا بأنه قانون الهجرة الأمريكي يكفل لكم الحق في تعيين محامي هجرة في حالة التأخير المستمر، أو أنه في حالة وجدتم بأنه المعاملة متوقفة في مكانها، فهذا يستوجب منكم التدخل السريع لتكليف محامي هجرة على ملفاتكم المقدمة لدى دوائر الهجرة لكي تعرفوا مكامن الخطأ. إذن أطمئن كل من يعنيهم الأمر والمقدمون على لم شمل لعائلتهم والذين سوف يقدمون مستقبلا، ليس هناك من شيء سوف يوقف مسار معاملاتكم، رغم أن الرئيس الجديد للولايات المتحدة الأمريكية ترامب بالطبع قد تقلد الرئاسة وحكم الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه تعتبر أنتم كمهاجرين قانونيين ولكم الصلاحية بالطبع، ومخول لكم من طرف قانون الهجرة الأمريكي أن تقوموا بالتقديم لعائلاتكم، ليس هناك من مشكل. بالطبع الرئيس دونالد ترامب يشدد ويشدد دوما على الهجرة الغير الشرعية. هذه هي الأشياء التي بالطبع يخطط لها دونالد ترامب للاشتغال عليها في ولايته الجديدة، وإن شاء الله مستقبلا سوف أوضح لكم نقاط مهمة عن المخططات التي يشتغل عليها ترامب والتي تدخل في صلب الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق أي كأسئلة عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.